يا اخوان، والله من اجمل الصدف يعني لقيت اخ عزيز من رواندا اللي هي عاصمتها كيجالي. فانا قابلت هذا الشخص في المسجد ودردشت معاه وتحاورت معاه، لقيته هو بيتحدث عربي بسيط كده، وراجل يعني ما شاء الله بيعرف كده السودان وبيعرف السودانيين وعنده معلومات كده يعني. فانا بقوم اساله يعني انت بتعرف حاجه، do you know any information about Sudan؟ Yeah, نعم. I know about Sudan. Too much friend of my country. Me, I'm from Rwanda. Sudan is a good country. You see of many people. There are people. Also, the government of Sudan help some students to go to learn. There are good university, and the people like to go there in my country to go to study about the education. They have different education university about the science of religion, Islam, and the science of other options about the different university Africa, yeah. in Africa. Yes. Also, Sudan is the World first- University of Africa. Also, I know you have a good university, in the best university in Africa is in Okay. Sudan. Okay، هو بيقول انه يعني السودانيين ناس طيبين والشعب السوداني شعب طيب، وجامعة افريقيا العالمية يعني ساهمت في انه في طلاب كثيرين يعني جو درسوا فيها، وهو سعيد بانه يعني السودان، الشعب السوداني شعب طيب. يعني ممكن عربي بسيط، في عربي شوية شوية. وأيضا You know أنا you speak Arabic? You can speak Arabic. وأيضا أنا أعرف البلد السودان، بلدي هو التي بلدي جميلة. يا سلام. من علمية بسبب هنالك من السودان عنده هذا بلدي عنده جميلة جميع العلمية، الدين، كثير ناس من فريق بلدي الذين يذهب هنالك يعلم يا سلام، يا سلام. Okay, your country now for this time is developed country. Why you come to Dubai here? Your country is rich now. Now everybody, you can speak about country of the world. Your country now is very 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 development. Yes. لماذا أنت أتيت إلى هنا؟ أنا هنا من دبي لسبب أنا أبحث الفلوس، يعني أنا أريد فلوس، أنا كنزب أنا يعني في الأمل. فلوس ها، ضحاكات، احنا بالسوداني بنقول عليها الضحاكات، يعني انت داير ضحاكات كثيره. نعم، هذا سبب التي أنا هنا، أنا بسوريا، يعني هنا هو بلدي جميلة يعني. يا سلام، يا سلام. بسبب الأمان. كل الامني. مكان يعني أمن. ايوه، الامني متوفر، ايوه، هذه البلاد امنه، يعني فيها امن وفيها استقرار وفيها، كلامك صح فعلا، يعني الكل لو داري يهاجر بيجي دبي وبيجي الامارات لانه فيها امن، الامن مستتب، ما في مشاكل. كلامك صح، كلامك صح يا اخي. انا والله سعيد بلقائك وسعيد بطلتك علي وسعيد بمعرفتك. I am very very happy to know you for this time and I hope you always is my best friend. And also I'm so happy. أنا سعيد جدا وأنا بسرور، يعني أنا عندي أنا مع هذا الرجل من السودان الذي نحن نتكلم، نلتقى هنا من في هذا المسجد، يا سلام. هذا الوقت، يعني الآن أنا سعيد جزيلا يعني. شكرا لك يا شكرا لك، وانا اسعد أشكرك. وانا اسعد بمعرفتك، وانا اسعد وانا سعيد والله بمعرفتك. والله. شكرا لك، يديك الصحة والعافية، احنا بنقول يديك الصحة والعافية. أنا أريد في سوف سأزوركم من السودان. سأزوركم في السودان. أيوة. سأزوركم. سوف تزورنا في السودان. في سوف يعني. Okay. ما Okay. شاء الله. مرحب بك والله، السودانيين كلهم يرحبوا بك والسودان كله يرحب بك ان شاء الله. إن شاء نتمنى ذلك. إن شاء الله. يا اخي فرصة سعيده، انا سعيد بك والله، سعيد بك، سعيد بك والله. سعيد بك غاية السعاده. شكرا لك، تسلم تسلم يا ادريس. شكرا يا يا أخي. ادريس اسامه. يا اسامه. يا اخي اسامه. شكرا يا ادريس. آه. ادريس، ما شاء الله. سلامتك. سوف نلتقي يا اخوان. والله من اجمل الصدف يعني لقيت اخ عزيز من رواندا اللي هي عاصمتها كيجالي، فانا قابلت هذا الشخص في المسجد ودردشت معاه وتحاورت معاه، لقيته هو بيتحدث عربي بسيط كده، وراجل يعني ما شاء الله بيعرف كده السودان وبيعرف السودانيين وعنده معلومات كده يعني. فانا بقوم اساله يعني انت بتعرف حاجه؟ Do you know any information about Sudan? Yeah, نعم. I know about Sudan. They are too much friend of my country. Me, I'm from Rwanda. Sudan is a good country. You see many people. There are people. Also, the government of Sudan help some students to go to learn. There are good university, and the people like to go there in my country to go to study about the education. They have different education university about the science of religion, Islam, and the science of other options about the different university Africa, yeah. in Africa. Yes. Also, Sudan is the World the first- University of Africa. You also, I know you have a good university, in the best university in Africa is in Sudan. Okay، هو بيقول انه يعني السودانيين ناس طيبين والشعب السوداني شعب طيب، وجامعة افريقيا العالمية يعني ساهمت في انه في طلاب كثيرين يعني جو درسوا فيها، وهو سعيد بانه يعني السودان، الشعب السوداني شعب طيب يعني. ممكن عربي بسيط؟ في عربي شوية شوية؟ وأيضا You know أنا you speak Arabic? You can speak Arabic. وأيضا أنا أعرف البلد السودان، بلدي هو التي بلدي جميلة. يا سلام. من أرميا بسبب هنالك من السودان عنده هذا بلدي عنده جميلة، جميع الأرمية الدين كثير ناس من فريق بلدي الذين يذهب هنالك يعلم يا سلام يا سلام. Okay, your country now for this time is developed country. Why you come to Dubai here? Your country is rich now. Now everybody you can speak about country of the world. Your country now is very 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 development. Yes. لماذا أنت أتيت إلى هنا؟ أنا هنا من دبي لسبب أنا أبحث الفلوس، يعني أنا أريد فلوس، أنا كنزب أنا يعني في الأمل. فلوس ها؟ ضحاكات، احنا بالسودان بنقول على الضحاكات، يعني انت داير ضحاكات كثيرة. نعم، هذا السبب التي أنا هنا، أنا بسوريا، يعني هنا هو بلدي جميلة يعني. يا سلام يا سلام. بسبب الأمان. كل الأمن. مكان يعني أمن. ايوه، الامن متوفر، ايوه، هذه البلاد امنه، يعني فيها امن وفيها استقرار وفيها. كلامك صح فعلا يعني. الكل لو داري يهاجر بيجي دبي وبيجي الامارات لانه فيها امن، الامن مستتب، ما في مشاكل. كلامك صح، كلامك صح يا اخي. انا والله سعيد بلقائك وسعيد بطلتك علي وسعيد بمعرفتك. I am very very happy to know you for this time and I hope you always is my best friend. And also I'm so happy. أنا سعيد جدا وأنا بسرور يعني أنا عندي أنا مع هذا الرجل من السودان الذي نحن نتكلم نلتقى هنا من في هذا المسجد، يا سلام. هذا الوقت يعني الآن أنا سعيد جزيلا يعني. شكرا لك يا شكرا لك، وانا اسعد أشكرك. وانا اسعد بمعرفتك، وانا اسعد وانا سعيد والله بمعرفتك. والله. شكرا لك، يديك الصحة والعافيه، بنقول يديك الصحة والعافيه. أنا أريد في سوف سأزوركم من السودان. سأزوركم في السودان. أيوة. سأزوركم. سوف تزورنا في السودان. في سوف يعني. ما شاء الله. مرحب بك والله، السودانيين كلهم يرحبوا بك والسودان كله يرحب بك ان شاء الله، نتمنى ذلك. إن شاء الله. يا اخي فرصه سعيده، انا سعيد بك والله، سعيد بك، سعيد بك والله. سعيد بك غايه السعاده، شكرا لك، تسلم تسلم يا ادريس. شكرا يا يا أخي. ادريس اسامه. يا اسامه. يا أخي أسامة. شكرا يا ادريس. ادريس، ما شاء الله. سلامتك. سوف نلتقي.